هلا عسولة. طبعا اليوم رحنا لمدرسة الجواهر الأهلية وشفنا عسولة، راح نشوف عسولة وراح نشوف شويقة وراح نشوف حسوني، اني وفطومة. عسولة، شنو اليوم شو ماخذة والله؟ الله والله. هذول كلهم وحدات عشرات بيهن. والله؟ هاي اليوم. والله عم عاشت ايدي. شنو هاي؟ هاي N أولية وياها O. ايه. قبق. إيه. وياها R. شنو؟ نور. عافية. وهاي شنو؟ عافية. وهاي؟ عافية. وهاي؟ بان. عافية. هاي هم بان. عافية. هاي ماما. عافية بالسباعية. كلكم شطار؟ كلكم سباع؟ يلا عافية بالسباع. استريح عسولة، خلينا نروح لبقية الجماعة. يلا يلا، bye bye. وهسه راح نروح لحسون. وين حسوني؟ والله؟ يلا تعال. اساتذة هنا الكبار، يا الله، جاي نتجول من مدرسة الجواهر الأهلية. يا الله، وهنا دخلنا صف حسوني، طبعا بعد ما استأذنا وسلمنا. شلونك حسوني؟ شلونك؟ زين، شو اخبارك؟ شلون حسون وياكم؟ زين. وانتم شلونكم، زينين؟ سباع؟ كلكم شطار؟ عافية بالسباع. شنو اخذت اليوم؟ اليوم هذا هسه نقرا. امتحان فشي هيك، سولف لي سولف لي. اليوم إسلامية. عسولة ماخذة 10. شنو انجليزي بالأحد. يعني بس امتحنت، ماكو درجات؟ درجات منطينك هسه؟ ماكو. ست، شلون حسوني بالدراسة؟ زين، قوي؟ يا الله، طبعا حسوني شاطر ومعدل ومرتب. نريد تكون وتصير قابق، مو تريد تصير قابق؟ يلا يلا، bye bye. خلينا نروح لشويقة. وهسه صعدنا الصف شويقة. تعالوا خلينا نروح الصف شويقة. اليوم كلهم نروح هناك. دق الباب. يا الله، هاي شويقة. هلا شويقة، شلونك؟ قاعد الرحلة الثانية شويقة سباعية. شلون شويقة بالدراسة؟ حلو الصف ما شاء الله، مشغل لكم سبليت. زين، هاي مدرسة الجواهر تخبل طلعت. والله لو انا هسه ارجع صغير وارجع للجواهر. شنو شو اخذتوا ما اخذتوا؟ ها؟ خرائط؟ الخريطة انا اعلمك عليها، تاخذين عليها 10 مثل فطومة. زين؟ شلونكم انتم طلاب شاطرين؟ تعرفون ترسمون الخريطة لو لا؟ والله؟ يعني اعلمكم الطريقة؟ اعلمكم الطريقة هنا؟ تاخذون 10 من 10. والله؟ كلكم شطار مو؟ ماكو واحد يوقع بدرس. من ترجعون للبيت كلكم تقرون. عافية بالسباع، عافية بالسباع. يلا على يوم اجيكم هنا واعلمكم الخريطة على طريقتي وتدللوا. يلا bye bye. وهنا بعد ما خلصنا زيارة الجهال، هسه راح ننتظرهم وناخذهم سوا ونروح للبيت. وهنا طلعنا من المدرسة الجواهر الأهلية، ردنا ناخذهم ويانا ونطلعهم، بس قالوا عسولة عندها درس وما نقدر نضايق عسولة، مو صح؟ وهسه رايحين احنا وهم يجون، ومن يجون نلاقيهم بعد. هسه نروح نكمل شغلاتنا، نجيب صمون، نجيب ترتيب. ابقوا ويانا وخلينا نشوف من يجون. هلا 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 بالطلاب، هلا بشويقة. طبعا ردنا نطلعكم بس قالوا عسولة عندها درس، من ورا عسولة ما طلعناكم. خوما تعبانين؟ تعبانين؟ حديد. تعبانين؟ حديد. تعبانين؟ حديد. تعبانين؟ حديد. طبعا راح اسوي لكم تحدي حلو، راح اجيب لكم صندوق عشوائي. يلا تعالوا يلا يلا. بس انا من الجنطه سويت بلاستيك. شوف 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 شوي عسولة تعبانة. هلا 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 هلا، بعد تعب يقرا ألف.